بالنسبه لهذا البريوش هذا اللي غادي نحضروه في الكيس بلاستيكي، فاحنا غادي نحتاجوا ليه في المقادير. عندي 500 غرام ديال الدقيق الابيض، يعني واحد نص كيلو ديال الفورس. عندي 4 ديال المعالق كبار ديال سكر خشن اولا سكر سنيده. عندي ايضا واحد ملعقه كبيره ديال الخميره فوريه او ممكن استخدام خميره الخبز. بيضه، بالنسبه للبياض غادي نوظفوه في العجينه، والاصفر غادي ندهنوا به البريوش. عندي 3 ديال الكيسان كلهم نفس المقياس. كاس ديال العنبه، غادي نحتاجو كاس لاروب ديال الحليب يكون دافئ يعني دفيوه شويه. ايضا عندي كاس لاروب ديال الماء حتى هو دفيوه شويه يعني كاس لاروب ديال الماء دافئ. وعندي كاس لاروب ديال الزيت نباتيه. ايضا عندي ساشي ديال الفاني او ما يعادل 7.5 غرام ديال الفاني او ممكن استخدام الفانيلا السائله. وعندي ايضا واحد القبصه من الملح. هادو هما المكونات ديال هاد البريوش هذا. بقاو معايا في مراحل التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير فانا غادي نجيب كيس بلاستيكي، يعني اي بلاستيك عندكم في الدار. غادي نحاول نحلو هكا باش يسهل عليا انني نوضع فيه المقادير ديالي. غادي نفرغ الدقيق هنا واحد 500 غرام غادي نديرها في الميكا. نحاول نفرغها، وطبعا الدقيق ديالكم تكونوا مغربلينه من قبل. بعد ما وضعت الدقيق فانا غادي نبدا نضيف المكونات الجافه. عندي هنا السكر، ايضا غادي نضيف خميره ديال الخبز كيف ما شفتوا واحد السهوله في التحضير ديال هذا البريوش هذا. عندي هنايا الفاني، الملح. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم لمسه من مطبخي. اليوم ان شاء الله غنحضر لكم بريوش البلاستيك الغذائي بدون ذلك اي سيده ما بقاش عندها عذر انها تحضر بريوش او كريسات في المنزل ديالها. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما خرجتهم، راهم ساهلين وكيتحضروا في وقت وجيز. وطبعا في الاخر ديال الفيديو راني حليت واحده، يعني درتهم انا معمرين بالكونفيتور ديال الفخيز. ممكن تعمروهم بالكاسترد اولا كريم باتيسير، وراهم كيجيو خفاف وكيجيو رطبين. طبعا كنتمنى الوصفه تعجبكم، وما تنساوش تخليو لي في التعليقات كيفاش جاتكم وارائكم عليها. والاهم من ذلك الا كنتم مازال ما مشتركينش في القناه ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو وديروا لايك للوصفه. غادي نمروا دابا المقادير وطريقه التحضير، وكيف ما العاده فرجه ممتعه. من بعد فانا غادي نضيف ابيض بيضه، غادي نضيف الزيت نباتيه، يعني غادي نفرغوا تقريبا جميع المقادير. غير نبداو بالجافه باش ما يتحركش لنا البلاستيك الغذائي. ايضا غادي نضيف هنايا كاس لاروب ديال الماء دافي، وايضا كاس لاروب ديال الحليب حتى هو يكون دافئ. غادي نشد البلاستيك وغادي نحاول نزير عليها مزيان من الفوق هنايا، وغادي نبدا نخلط هكا بيديا. يعني راه سهله البنات، راه بحال اللي كتلعبوا. هنا كيف ما كتلاحظوا بعد ما تجمعات العجينه راها ساهله، يعني كتحاولوا غير تضغطوا عليها كيف ما بغيتوا. وباش كتاكدوا ان العجينه دلكات كيولي البلاستيك كيتهز على العجينه كيف ما كتلاحظوا، يعني كتعرفوا بانها راه دلكات. ها نتوما وديروا دوك المقاييس اللي عطيتكم بالضبط. في هذه الاثناء هذه صافي غادي نحاول نفرغ الهواء من البلاستيك وغادي نسدها. او الا ما كانش عندكم هاد البلاستيك هذه اللي فيها هاد السداده هذه، حاولوا تعقدوها مزيان، يعني غير حزموها. وغادي نوضعها في واحد الاناء وغادي نخليها طبعا المده اللي تختمر فيها، يعني مده كافيه. سواء كان الجو بارد خليوها حتى لساعه ساعه وربع، كان الجو سخون راه غير في 20 دقيقه ولا 25 دقيقه غادي تختمر معاكم. المهم انا غادي نغطيها بشي حاجه من الفوق وغادي نخليها تختمر، وطبعا نرجعوا باش نشوفوا النتيجه ديالها كيفاش غادي تولي ملي تخمر. هنا بعد ما خمر البريوش ديالنا كيف ما كتلاحظوا الفقاعات اللي دار من الداخل، شفتوا؟ يعني كتخليوه حتى كيخمر مزيان. غادي نحاول نهزو من هذا البلاستيك هذا ونحيد هذا الاناء. غادي نحلو عليه هانتوما باش نوري لكم كيفاش كيجي. يعني راه فوا كيبانوا لكم هاد الفقاعات هادو كتعرفوا بانه اختمر مزيان. وانا تقريبا عطيت العجينه تقريبا واحد الساعه ونص. غادي ندير الدقيق في سطح العمل، وضروري ما تكثروا الدقيق باش ما تلتصقش لكم العجينه. وغادي نفرغ العجينه ديال البريوش طبعا.
هنا غادي نحاول نديغازي العجينه ونحيد جميع الغازات اللي فيها، يعني تحاولوا ديوها وتجيبوها واحد شويه. كما كتلاحظوا راها مدلوكه ورطبه. من بعد فانا غادي نقسم العجين، انا غادي نديرهم قريصات. ممكن هاد البريوش هذا ديروا به الشهده، ممكن ديروا به يعني بزاف الاشكال ديال البريوش. انا غادي نديرهم بحال الشكل ديال القريشلات اولا قريصات. دونك داكشي علاش خصني نقسمها هنايا الى قطع. وطبعا غادي ديروا القطع على حساب نتوما القياس ديال البريوش اللي باغيين نتوما، دائما باستخدام الدقيق. وغادي نحاول نقطع العجينه، غادي نحاول نديرهم متوسطين في الحجم. من بعد فانا غادي نحاول نشكلهم على شكل دوائر، نلولبهم هكا. غير بيديكم راهم ساهلين، والعجينه كتحسوا بها ملسه ورطبه، ولكن كيف ما قلت لكم ضروري تخدموا بالدقيق. غادي نشكلهم هكا على شكل دوائر، نكمل جميع الوحدات ونرجع لكم. من بعد ما شكلت الوحدات فانا كنجيب اول قطعه وغادي نحاول نطلقها غير شي شويه هكا. هاد المرحله هذه الا كنتو نتوما بغيتو تعمروهم بشي حاجه، انا غادي نعمرهم بمربى ديال الفخيز. ممكن ديروا كريم باتيسير كيجي ممتاز في وسط من البريوش. انا غندير هنا واحد المعلقه صغيره ديال المربى في الوسط، وغادي نحاول نجمع البريوش هكا، نجمعو في الوسط وغادي نعاود نشكلو على شكل دائري. حاولوا تجمعوه مزيان باش ما يخرجش لكم تخرج لكم الحشوه من البريوش. وغادي نحاول نضغط عليه شويه لان ما بغيتوش يبقى هكاك بومبي. وغادي نديرو بحال هكا في لاطه اللي كتدخل الفرن، ونكمل بنفس الطريقه. هنا بعد ما كنوضعهم في اللاطه فانا كنحاول نضغط عليهم شويه لانهم مازال غادي ينتفخوا. غادي نعطيهم تقريبا مده ديال 21 دقيقه باش يختمروا المره الثانيه. ما غاديش ندهنهم دابا، غادي نخليهم حتى يخمروا عاد باش ندهنهم صافي. وغادي نخليهم في واحد المكان دافئ، ولا تدخلوهم الفران وتسدوا عليهم الا كان الجو شويه بارد باش دغيا كيخمروا معانا. ملي خمر لينا البريوش فانا خديت هنايا هاد الصفر بيضه هذه اللي كانت شاطت، وضفت ليها القليل من قهوه سريعه الذوبان، وكنحاول نخلطها مزيان. وغادي ندهن بها هاد البريوش هذا بعد ما خمر. وغادي ندخلو الفرن مسخن من قبل درجه حراره متوسطه، ما ديروهاش مرتفعه بزاف باش ماشي يبقى لكم مدقس من الداخل، يعني تعطيو فرصه للانتفاخ صافي. وغادي يتحمر مزيان من الفوق. بغيتو ديروا ليه شي حاجه من الفوق، زنجلان اولا سكر سنيده من الفوق، انا ما غندير ليه حتى شي حاجه. غادي ندخلو بحال هكا الفرن وان شاء الله نتلاقاو في الشكل النهائي. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش بعد ما تحمر وخرجته من الفرن. ها نتوما الشكل ديالو، وطبعا راه كيجي خفيف لواحد الدرجه ما تصوروش، وكيجي محمر هانتوما. وطبعا غادي نفتح لكم واحده باش كومسا تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. هانتوما يا البنات، وداك الكونفيتور اللي درنا لداخل راهم كيجيو رطبين، عرفتي كتحسوا بهم خفافين، ما كتحسوش بهم يعني وزن الريشه. هانتوما صراحه يعني وصفه تستحق التجربه، وما تقولوش يعني بان هذا البريوش هذا خادمينه غير في بلاستيك غذائي. كنتمنى الوصفه تكون نالت اعجابكم، وطبعا ما تنساوش تشاركوها مع عائلاتكم. غادي نضرب لكم موعد كيف ما العاده فيديو مقبل بحول الله. الى اللقاء.